أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى. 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 رب أرني رب أرني كيف تحيي الموتى. رب أرني رب أرني كيف تحيي الموتى. قال أولم تؤمن. قال أولم تؤمن. قال بلى ولكن يطمئن قلبي. قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك. قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على إليك قال فخذ أربعة من الطير فصرهن اجعل. ऐसा आपकी आवाज कट रही है। कितना आवाज साफ आ रही है? जी अब आ रही है। قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل. قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا. ثم اجعل كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا. ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا. ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا. ثم ادعهن يأتينك سعيا. ثم ادعهن يأتينك سعيا. واعلم أن
عزيز حكيم. واعلم أن الله عزيز حكيم. दोबारा फिर से पढ़िए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى. قال أولم تؤمن. قال أولم تؤمن. قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. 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 ولكن ليطمئن قلبي. ولكن ليطمئن قلبي. قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا. ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا. واعلم أن الله عزيز حكيم. واعلم أن الله عزيز حكيم.